يعني مخيفة في حيرة من أمرهم. هم صار لهم فترة وهم يلمعون إيران، ويضخمون أعمال إيران، ويضخمون قصف إيران. الآن إيران ترسل الصواريخ من فوق الجزيرة، يعني مرين من فوق قناة الجزيرة تمامًا. إذا جاءت تدين، كيف تدين؟ هي تقصف القواعد الأمريكية، وأنت الذي قاعد تنفخ فيها. وإن جيت تقول الحقيقة، لماذا لم تقل الحقيقة في إيران؟ جيتوا تضخموا أنتم والدويري وعبد الباري عطوان وحق الجزيرة هذا. كيف ستحلل أنا أريد الدويري. أنا بغيت هذاك فايز الدويري تأتيه في الجزيرة، يجي يقول لنا ما الذي يحدث. اليوم انتهكت سيادة قطر، سيادة قطر انتهكت أو بالاتفاق معهم، وهم يعلمون أنها ستنتهك سيادتهم بهذه الصواريخ الإيرانية. ومع هذا الجزيرة في حرج شديد. الجزيرة لا أدري كيف ستتعامل كيف ستتعاطى مع هذا القصف الذي جاء بعد ذلك إلى رؤوسهم. كما كنا نقول لإخواننا في قطر، يعني شوفوا الآن جت لعندكم، لا سمح الله لا سمح الله هذا الإيراني ركب راسه وقصدها حرب عالمية مثلا، أو قصد أنه يخلط الأوراق ويضحي بكم أنتم كحليف، لا سمح الله، وهذا طبعا غير وارد. وإنما هذا المجنون الإيراني ما أدري إيش بيشربوا، هذا بيشربوا صواريخ، بيشربوا قرقوبي، والله ما أنا داري، يعني الله أعلم. نقول لإخواننا في قطر مرة ثانية، يعني ما فيش داعي لتهويل مثل هؤلاء المجرمين، مثل النظام الإيراني، مثل النظام الحوثي، مثل جماعة الحوثي. أنتم استفزيتوا مشاعر ناس كثير. شوف الآن يا أخي في قطر، إخواننا في قطر، لا سمح الله لا سمح الله، قطر صغيرة جدا، لو ضربت بصاروخ من صواريخ إيران والله ما يبقى فيكم واحد. يعني هذيك الدفنة، أبراج الدفنة فيها صاروخ واحد ينزلها كلها. مجموعة أبراج هي كل ما تملك قطر، فيها كل شيء. المسيعيد اللي فيها حقول الغاز هذه، ماذا لو ضربتكم قطر ودخلتم في حرب مدمرة؟ كيف سيكون موقفكم أمام العالم وأنتم بيضتم صفحتها وكنتم تبررون لها جرائمها وتضخمون بطولاتها وتعتبرونهم أبطالا، وتريدون أن تقنعوا الرأي العالمي والعربي والإسلامي على أن قطر، على أن إيران نظيفة وشريفة وراحتهم فلسطين وغزة وشيء من هذا. وصلت النار إلى عندكم، لا سمح الله. طبعا هذه عملية متفق عليها بينكم كلكم، والأمريكان عارفين، والجانب الإيراني يعرف حدوده في هذا الجانب، لأنه ما، كما قلت لكم الأسباب السابقة، ما هو مستعد أنه يخسر قطر أو يخسر الخليج ويستعدي العالم الذي يحمي هذه الدول الخليجية، والذي هو حريص جدا على مصادر الطاقة. الله يكون في عونهم إخواننا في الجزيرة.